Oui يوسف، انتيك ça va صاحبي؟ كي راك داير شريك؟ Ça va. كيفاش؟ واش درت اليوم؟ والله والو تاني صاحبي، ما كان والو لا ال vide والله. اليوم رقدت حتى ل6. ايا بصحتك يوسف، انا والله الا البارح اللي رقدت من 6 حتى ل8 تاع الليل، الليل ما جانيش كاع رقاد والله. راك تلعب شوية بلاي؟ واه نلعب شوية بلاي برك، راك عارف ال vide وكداك من نعملها يوسف. انا نلعب منك. واه même انا يوسف نلعب البلاي خويا. واه باش دير؟ واش راح دير؟ باينة راح تلعب البلاي، ال vide هذا راح باينة نقصرو بلاي نضيعو الوقت، راك فاهم. حبيت نسقسيك يوسف. ايه نخافك انت. واش يوسف، حاب نسقسيك، كيما تعرف شريكي راه عندنا عامين ولا شهرين ما حففناش، واش رايك في ال coupe نتاعي؟ ما بصح والله ال coupe هادي غير خرجت عليه. اقول والله يوسف مليحة، تبان لي مليحة ماما. والله normalement تخلي هادي هي coupe تك. وا يوسف كيما قلت لك حفف لي خويا الماكري هذاك اللي مقابل ال resto، راك فاهم، جات مليحة ياك. واش يوسف راكم لهي تخرجوا ولا لا؟ لا بلاص parce que حنا هنا في l'Algérie كاين شوية حجر، دايرين الحجر هنا، كاين ولايات دايرين فيهم الحجر وكاين اللي مش دايرين فيهم، وانتم الهواش؟ حنا مغلقين علينا تاع الصح. هيا يوسف هكا مالا، تهلا في روحك وسلم على les joueurs الاخرين و سلام. حنين حلو حلو حلقومة كي كيدنابيك نبعت كوما مليو عياني l'entourage بريساني عدويا ما نجم شكلها باصاني جوج حكار فلاوي تخباني.